من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذا مطلب الشفاء التوسل إلى الله تعالى بالمصطفى صلى الله عليه وسلم. حمدا لمنزل الضنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء. ثم على من حيث مس ذا مرض يبرأ بلا بطء وفاز بالغرض. محمد طبيبنا الحكيم. أزكى سلام ربنا الكريم والآل والصحب ذوي العلاء. ما احتاج ذو الأسقام للشفاء. هذا وإني اليوم ذو أوجاع مبتغيا عون المجيب الداعي وأشتكي إليه ما من الضرر قد مسني حتى أراني محتضر. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ارفع ضرنا بجاه خير العالمين.
مكان ما نخاف من شر نقم وجعل لنا العذاب والمزايا وكفنا الآفات والرزايا وهب لنا الحرص على الطاعات وكفنا الكسل في الأوقات يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا شافي أنزل شفاءك مكان الداء ولا تعاملنا بالابتلاء وأنزل النفع مكان الضر وأنزل الخير مكان الشر وأنزل العلم مكان الجهل وأنزل الجود مكان البخل وأنزل الغنى مكان الفقر وأنزل الشكر مكان الكفر واشف جميع المسلمين عاجلا ثم قهم خوفا وحزنا ناجلا ونجهم وعافهم والطف بهم ولا تؤاخذهم بكثر ذنبهم فإنهم وإن عصوك يا أحد لغفلة لم يشركوا بك أحد وإنهم أبدانهم لا تقدر على بلائك لضعفي يظهر قلوبهم ليست تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى غدا لا